مساء الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وصحه جيده يا رب. كنرحب بكم في القناه يوميات مراكشيه في الغربه. اليوم جيتكم فيديو جديد واللي غادي نصاوبوا فيه واحد الروزه البنات هائل هائل بمواد بسيطه جدا. ما كيحتاجش البنات لا مطيشه لا قزبور، لا كنوره، ما كيحتاج حتى شي حاجه البنات. هاد الارز، هاد الوصفه، هادي وصفه افغانيه. هاد الروز البنات كيديروا غير بالكمون، كيجي كيحمق غزال غزال، وتقدري ديري ما ديريش فيه كاع اللحم، كيجي فن غير هكاك بوحدو. صافي ندوزو نقول لكم المقادير اللي عندي بلا ما نطول عليكم. عندي هنا بصيله محكوكه، بصيله ونص محكوكه. عندي هنايا الكركمه، ديروها البنات نص راس معلقه صغيره. وعندي هنا الثومه، الا عندكم بود غديروا نص معلقه، ما عندكمش غادي ديروا جوج رويصات صغار تاع الثومه محكوكين. عندي هنا الكمون حبوب معلقه صغيره. وعندي هنا الكمون مدقوق مطحون مع جوج معالق صغار. عندي هنا سكينجبير معلقه ونص. وعندي هنا الرز البنات، خصكم ترقدوه على الاقل 6 سوايع بحال هكا. الا بغيتي ديري العشاء ملي تبيتي تصاوبي الكاسكرو ترقديه معاك عاد تبي تصاوبي عشاك، ولا بغيتي تديريه للغدا رقديه مع الفطور ملي تبي تفطري وداكشي. رقديه مع الفطور الصباح باش يجيك يلاه هذيك مع ال11 الا بغيتي تصبي ولا العشرة باش يجيك يلاه مع الغدا. هذا الشيء اللي كاين البنات، هذا خصو يرقد. هذا الروز البنات بسمتي، هو راه رقدته، انا رقدته الصباح ماشي الصباح كاع، رقدته غير حتى بغيت نخرج قبيله، رقدته مع ديك 6 واقيلا ولا المهم ما عقلتش. المهم خصو يرقد 6 سوايع، ماشي انا ما رقدتوش انا من الصباح كاع. صافي عندنا هنا الحيمه البنات. كان احسن ديروه باللحم، ما تيجيش زوين بالدجاج. انا ما عمرني جربته، ولكن السيده اللي وراتني المقادير وداكشي وفعلا انا كنت ديما كنقول لها عافاك عطيني المقادير تاع هذا الارز هذا اللي كديري. صافي قالت لي راه كيجي حسن، كيجي حسن بهذا باللحم، ما كيجيش بالدجاج وداكشي، وكيجي تيجي حسن باللحم وتيجي زوين بلا هذاك بلا لحم. هي البنات الا بيديروا بلا لحم ديروا فيه كنوره الغنمي. هادشي اللي كاين البنات. صافي وكاين هنا عندي كاس قل ربع نتاع الزيت الروميه، وانا عندي واحد تقريبا 2 معالق كبار تاع زيت العود. صافي هادشي اللي كاين البنات. والملح انا ما كنديرها حتى الاخر. صافي هادشي اللي عندنا. هادي ندير القوام وندير البصله وندير اللحيمه تيتشحروا. ما غادي ندير لا ما لا والو، ما ديروش الماء البنات. صافي وغادي نوريكم الطريقه في الطنجره. هذا الشيء اللي كاين البنات. صدقوني البنات غتجربوه وما غتندموش، كيجي فن بلا ما طيشه. بحال هكا الا جا عندك شي حد زربانه بغيتي تحطي عشيوه هكا زربانه، كيجي بنين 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 بنين، ما تشبعيش منه. بلا ما طيشه بلا قزبور بلا حتى شي حاجه. ونسيت البنات، الا بغيتي ديروا شويه البزار ديروه، حيت انا ما كناكلش البزار. غادي ديروا معلقه ونص تاع البزار ولا معلقه صغيره البزار، هي معلقه صغيره بركه، حيت سكينجبير حار ديروا هي معلقه صغيره تاع البزار. صافي البنات هادشي اللي كاين. والملحه كي قلت لكم حتى الاخر عاد نديرها. صافي يلا نتلاقاو منين ندير كلشي في الطنجره، غادي نوريكم الطريقه. هانتوما البنات هاني جيت نقلب اللحيمات، ها هما، ولكن ديروا البوطه ما تكونش مجهده، تكون موين كاع باش ما يتحرقوش، وتبقى ديك البليله باش غنديروا فيها الرز. هانتوما جيت قلبتهم راه باقي ما طابوش. جيت غير ندير الملحه باش ما ننساهاش. ندير الملحه كنعرف في عباري هكا عيني ميزاني. صافي صافي نحركها ونخليها نخلي تطيب اللحيمه عاد باش نجي نحيدها ونوريكم الطريقه. صافي قلت لكم البنات ما تجهدوش عليه البوطه باش ما تحرق ليناش ديك المريقه. صافي البنات غنخليها هي ناقصه عليه البوطه، ماشي كاع نقصوا، المهم موين مره طلعوا عليه باش ما تحرقش ديك البليله حيت غنبغيوها. صافي هانتوما البنات اللحيمه ديالنا طابت وتعلكات، غنحيدها. حاولوا البنات تحيدوها هكا بالفرشيط باش تبقى لنا ديك البصيله باش يطيب الرز فيها. هادشي باش تزين هذا الرز هذا ما تتعاوديش ديري 2 قوامات باش طيبتي اللحم وباش تعاودي ثاني ديري قوام اخرى باش طيبتي الرز. هادشي باش زين بخاتيك دغيا. صافي غنبقى نحيد فيها هكا
طيب الرز باش نحطها فوق. عندكم الكوكوط ديروا الكوكوط وكتحسبي تشوفي الكوكوط حسن دغيا كطيب. حتى هادي حسن، هادي لافونتاج اللي فيها تبقاي تطلي كل ساعه قريب ما بقاي تحلي الكوكوط. نقلب هكاك ما بقاتش شي طريفه اللحم ولا شي حاجه صافي. دابا البنات غادي نلوحو الرز. ما تنساوش قلت لكم رقدناه 6 سوايع باش دغيا كيطيب. وما غنديرش الملحه حيت ديجا المريقه راه فيها الملحه، باقيه فيها الملحه صافي. وغادي نزيد الماء تيتغطى ليا الرز، يتغطى ما يبقاش يبان. غادي نزيد واحد شويه، باقي تيبان لي هنايا انا درت كاس هنا الماء، غنزيد واحد شويه، واحد 4 كاس. هانتوما البنات من هاد الجهه واحد شويه تيبان صافي، واحد 4 كاس ولا ما كامل كاع صافي. ها هو تغطى دابا وما غنحركوش البنات، غير هكا ها هو كيبان لكم تغطى صافي. وغادي ندير ليها الطريقه هادي، غتشدوا الغطاء بحال ما هكا وغديروا عليه زيت الكوزينه عندكم، سيرفيات باش تقديو صافي. وكديروا ليها هكا صافي. هكا البنات وحديو مع سميتو لا تقيس لكم لا تحرك لكم السربيتات لا هكا هاك مع العافيه. نحضر السلامه صافي هكا وخليوها البنات على نار مهيله، المهم موين صافي. وغير كينشف الماء البنات صافي راه طاب. ملي كينشف لينا الماء غادي نوريكم منين يطيب ان شاء الله، غادي نوريكم كيفاش ديك الساعه طفيو عليه. هانتوما البنات هاد الزيف هذا كي قلت لكم كيشرب هذاك الماء وكيخليه دغيا يطيب، ما داك الماء كيتبخر في داك الزيف. هانتوما وديروا ليه هكا طلعوه على قبل العافيه صافي. هادشي اللي كاين، لا سواء في الكوكوت ولا في هاد طنجره الضغط اللي كان صافي. وكنخليوه يطيب على خاطرو غير كينشف الماء. وغنجي نوريكم الطريقه كيفاش نوريكم كيفاش بان من بعد من طاب صافي البنات. هادشي اللي كاين. هانتوما البنات صافي الرز راه طاب. هانتوما كي تشوفوا مفرز غزال، ما لاصق ما حتى شي حاجه. هانتوما مفرز ما ملصق ما حتى شي حاجه، ها فن بحال مفور. شتي انا خليتوها البنات ثلث ساعه. وانتوما على حسب دابا الكميه اللي عندكم، على حسب واش دايرينو في الكوكوط ولا شي حاجه. عينيكم ميزانكم، ما تعريو عليه الا باقي ما نشفش الماء على حسب الماء. ديما الا نشف الماء صافي راه طاب، الا باقي فيه الماء راه باقي ما طابش. هانتوما جا غزال مفرز فن صافي. غادي ها هو باقي سخون دابا. غادي نحطو في الطبسيل وندير عليه دوك اللحيمات وصافي البنات. هانتوما هنايا البنات تشوفوا هنا شي حاجه كحله هذيك راهي البصله تجمعات هنايا صافي، حيت ما حركتو ما والو، ما خصوش يتحرك صافي. منين تبيو نتوما تحطوا راه غادي يد اللي تحركوه، ولكن تفيطوا عليه خليه واحد 5 دقائق. ما تحركوش ديك الساعه الا تفيطوا عليه، خليه واحد 5 دقائق هكا. حركوه من الفوق صافي تينشف تي برد. عاد ديك الساعه حركوه كله صافي وحطوه ديريكت. هانتوما البنات جا غزال صافي. هادشي اللي كاين. ندير التقديم وغادي نوريكم كيفاش جا في الاخر. هانتوما البنات الرز ديالنا كيف كيجي غزال هكا مفرك. شوفوا الحبه حدا اختها
ما ملصق ما حتى شي حاجه، بلا ما نطحنوا مطيشه وداك القزبور والروينه وداك الشيء. هانتوما كي كيجي فن ومشتي في المذاق كيشهي، عرفتي ريحه الكمون كتعطعط. هانتوما غزال. صافي كنقدموه بصحه وراحه، بالافضل يتقدم ساخن البنات، هكا في طبيصلات ولا في زليفات، المهم داكشي اللي عندكم. هادشي اللي كاين، وبهادشي كنقول لكم الفيديو ديالي راه تسالى. كنتمنى وصفات اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم، وكنقول لكم ما تبخلوش عليا بانتقاداتكم وتعليقاتكم. ولا عجبكم الفيديو ديروا اشتراك في القناه باش ديما يوصلكم الجديد ديالي. مع السلامه.